شرفت يا نيكسون بابا يا بتاع الووتر جيت، عملوا لك ايه موسيمة سلاطين الفول والزيت. فرشولك اوسع سكة من راس الدين على مكة، فرشولك اوسع سكة من راس الدين على مكة، وهناك تنكد على عكة ويقولوا عليك حق. عندما غنى شيخ إمام هذه الأغنية عام 1974، كان يسجل موقف الشعب العربي ضد زيارة الرئيس الأمريكي ريتشارد نيكسون. كان نيكسون يقوم بجولة في الشرق الأوسط واستقبل بحفاوة من قبل رؤساء الدول، لكن الشيخ إمام والشاعر أحمد فؤاد نجم ذكرا نيكسون بفضيحة ووترغيت التي كان يواجهها في الولايات المتحدة، وأدت في نهاية المطاف إلى استقالته من منصبه. عزموك فقالوا تعالى تاكل بامبون وهريسه، قمت انت لانك مهيب صدقت ان احنا فريسه. اغاني الشيخ امام كانت تقف ضد الاستعمار وسياسته بوضوح ومن دون مواربه. وبعد نيكسون بسنوات، عندما قام الرئيس الفرنسي فاليري جيسكار دستان بزياره الى مصر، قدم الثنائي امام ونجم اغنيه دستان الرومانتيكي التي حملت جملا لاذعه وساخره، لكن بعمق الموقف الرافض لهيمنة استعمارية بذريعة المساعدات. جيسكار دستان والست بتاعه كمان هيجيب الدب من ديله ويشبع كل جعان. ولد الشيخ إمام في قرية أبو النمرس بالجيزة، فقد بصره وهو طفل، وخلال نشأته حفظ القرآن الكريم وكان يتميز بذاكرة قوية. خلال شبابه تعلم عزف العود والتلحين، وكان متأثراً بألحان علمي الموسيقى سيد درويش وزكريا أحمد. في عام 1963 تعرف إمام إلى الشاعر أحمد فؤاد نجم ليبدأ معاً رحلة نضالية بقدر ما هي فنية. يروي الشاعر أحمد فؤاد نجم عن أول اللقاءات بين الثنائي، والتي بدأت بأغنية أنا أتوب عن حبك. أنا أتوب عن حبك، أنا ليا في بعدك أنا. أحمد فؤاد نجم الملقب بالفاجومي تستخدم في العامية المصرية للدلالة على الشخص المندفع الصريح، وهو ما عكسه في كلمات قصائده التي غناها الشيخ إمام. قدم الثنائي مجموعة من الأغاني السياسية والوطنية تحدثت عن مصر البهية. مصر يما يا بهية، يم طرحة وجلابية، الزمن شاب وانت شبه ورايح وانت جاية. وعن فلسطين والمقاومة. فلسطين دولة بناها الكفاح بدم الشهيد بنار السلاح. وعن رموز مثل تشي جيفارا. جيفارا معنا، جيفارا معنا، جيفارا معنا، جيفارا معنا. تعرض نجم والشيخ للاعتقال أكثر من مرة، وشهد السجن بعضا من أفضل أغاني الرجلين. شيت صورك على المزارع بين كبدينا وعمل إيدينا، شيت صورك على المزارع بين كبدينا وعمل إيدينا، والغمارات جنب المصانع والسجن مطرح الجنينة. كان دائما مع نبض الشارع وأبناء الشعب الذي رفض الخضوع، وقدما أغاني لأجل قضاياه كما للحب والإنسان والتراث. كنت حبيبي يا حبيبي يا حبيبي دمك، ردتنا الغن والحب.